السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ كيف قيالين؟ كلشي بخير الحمد لله. جيت اليوم ان شاء الله نحضر معكم واحد الكيك انا وزياد ان شاء الله، ياك زياد؟ غنحضر واحد الكيك مختلف. باش مختلف؟ الكيكه واحد الكيكه مختلفة فيها واحد ال ingrédients مختلف على العادة. ومهم غنقول لكم مقادير ان شاء الله. المهم الطحين على حساب على حساب الخليط. عندنا هنا 4 البيضات، كاس السكر، كاس د الزيت، وكاس د الطحين د الحمص. عندنا دانون naturel، عندنا واحد الخميره وجوج د la vanille، وعندنا واحد القشيره د الليمون، غنحكو شوية د الليمون. ومهم واحد شوية د الملحة، واحد الطريقة د الملحة. وعندنا هنايا جوج الكويترات تدوين ديك الكافيه، ديك الكافيه هذاك نسكافيه ولا الكافي اللي هو اللي كيدوب، واحد الكاس ها هو. المهم خليكم معنا ان شاء الله مع المقادير. بلاتي نشوفوا زياد واش غيقدر يصور معنا ولا لا. غتصور زياد؟ لا غادي نعاونك. تعاوني؟ والمهم غنضيف في الاول البيضات، انا وزياد غنتعاونوا حيت ما عندناش كل شبرنا الفيديو التليفون. عندنا نزيدوا البيضات والسكر، انا غنخلطوا شوية، المهم بشوية بشوية طريقه الكيكه وصافي، ومن بعد نرجعوا معكم. وانا نعدلوا هيدا. انت اللي غتعدل؟ واخا يلا نبداو على بركة الله، ياك زياد؟ بسم الله. غنعملوا شحال البيضات عملنا دابا؟ واحد. دابا درتي حسب معايا من التليفون، من التليفون. 3 4. دابا غنعملوها زياد شتيتو د الملحة. وصور شتيتو د الملحة، خلي الفيديو. شتيتو د الملحة وهذا السكر. دابا غنخلطو. خليني نخلطو انا. واخا انت غتخلط. بلاتي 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 غتخلط، خاص هي الخلط. بسم الله، قول بسم الله على بركة الله. بسم الله. ياه هتجي الحلوة وقيله مزيونه. غتجي هاد الكيكه. نحركوا هاد القهوة معنا. نعاونك؟ لا انا بوحدي. انا دابا غنعملو دانون naturel. يلاه زيدك اخوي وانا غنقيلو زياد. دابا عملنا الدانون، غنحركوه مزيان ياك زياد؟ المهم حتجي مزيونه هاد الكيكه. نسينا ما قلنا لكم شي، غنزيد شتيتو د الخل. دابا غنعملو شتيتو د الزيت، شتيتو. لا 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 انت شوف زياد، انت نحرك. يلا حرك. ها ماشي زياد، يلا حرك. انا بروجوشو. المهم نسيت نعمل معكم هاد الباني والقشور هذا الليمون. انا خويا انا عملتهم دابا. كيجي مزيونه كيجي هذاك الليمون عملنا ولا باني كنا نسيناها زياد. ليمونه. دابا غنعملو هاد. انا هاد القهوة. لا عندك تهرقه، الله يرضى عليها سخونة. غنكب نخوها. يلا حرك. ماشي زيت الشوكولاتة. زيت. باريش marrón. الاخوات بعد ما دهنا هاد القالب بالزيت غنجيبو هاد الكاوكاو هيدا وغنلبسوه هاد القالب هيدا عليها باش غير هرمشتو صافي. ها شوفوا الاخوات لبستو بديك الكاوكاو مهرمش به بالقشور ديالو. المهم اللي كان عندكم اللوز ولا حتى بغيطات هيدا تهرمشوها وتلبسوا القالب بها كيجي مزيونه هاد الكيكه هيدا. دابا غنكملوا الكيكه ديالنا بالتحراك. غنضيفوا ديك الطحين د الحمص وغنزيدوا الخميره، ومن بعد غنضيفوا الطحين اخر بشتيتو بشتيتو. صافي ما تخليش وتهرقها زياد. Pesada. واقيلا خوتي صافي، واقيلا عندي فتيت هاد الطحين شتيتو. دابا خوتي غنخوي هاد الكيكه. هانتوما القوام كيفاش كيجي. كتبان لي بحال الكراميل. بغيت نوقف الفيديو باش نسالي، باش نجمعها مزيان. انا خويتها. وفي هاد الاثناء يعني في دابا حاليا، دابا راه الفران كيسخن، غنحاولوا نهدكوها، نعملوا لها هيدا باش تجينا شوية ان شاء الله هذيك مشرطه، يعني مفلوحه، فهمتوا؟ يعني كتدخل فيها الطياب. صافي صافي زياد، صافي سالينا. شوف هاد شوية ديال الكاوكاو طلعت. يلا دابا غنعملوها في الفران زياد، ومن بعد نشوفوها حتى تطيب. صافي قول لهم بعد يرجعوا معنا المشاهدين. السلام عليكم اخوتي، ها حنايا سالينا الكيكه. ايوا المهم ما كنتش غنوريها لكم. المشكلة لصقتنا في القاعد ال moule، عملنا لها الشوكولات من فوق وهذا الكاوكاو مهرمش. اللذة قيست الصراحة، الله جات لذيذة وجات غزاله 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 الصراحة. غير وكان ما تعملوش بحالي، عملوا بعدا الطحين في الاول، الزيت الطحين، عاد ديك الكاوكاو مهرمش ولا اللي عاد تعملوا مهرمش باش ما تلصقكمش. المهم كنت كنتردد غنوريكم هاد الكيكه، ولكن حتى دابا وريت لكم ماشي مشكل. المهم هذه هي الكيكه ديال يود زياد. المهم غنقطع معكم واحد الطريف ونوريكم كيف جات. ها هي الاخوات، جات غزاله، جات مزيونه الصراحة. غير وكان كما قلت لكم راه لصقت لي في القاعد ال moule. والمهم هيداك وريت لكم ماشي مشكل. ها هي كيفاش كتبقى. كنتمنى والله هذا الفيديو توا تعملوا له الواجب، وشكرا لكم. كنتمنى لكم من طريق ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه عي واحد الصلصه عدلتها، الصلصه الشوكولاتي كتجي هيدا سائله. المهم كنتمنى من الله الخير والبركة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.